السلام عليكم حبيباتي، السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة كويزين سميرة دي زاد. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد اللي ان شاء الله يلقاكم بخير ويلقاكم في احسن الاحوال. فيديو تاع نهار اليوم راح نشارك معكم روتين ليلي حقيقي بدون زواق. روتين ليلي حماسي خاصة بالنسبة للنساء العاملات. ان شاء الله راح تاخذوا كمية من النشاط كبيرة بإذن الله. وكالعادة قبل ما نشوفوا التفاصيل نصلوا ونسلموا مع بعض على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. للبنات المبتدئات المقبلات على الزواج، اللي تحب تتعلم دير عرضة بالطبع تحمر بها وجهها، اللي يحبوا يولوا دي تخيتور. كاين هاد المركز هذا خياتي، مركز تعليم وتدريب الكفاءة والإبداع اللي جاي في الساميزون. راهم رايحين يديروا فيه دورة تدريبية تكوينية في مجال الطبخ، فيها 3 أيام. يعني هاد المدة تاع الطبخ راح تكون في 3 أيام، وكل يوم فيه منيو خاص. يعني راح يكون هناك أطباق رئيسية، أطباق تقليدية، أطباق عصرية بريستيج، كاين سلطات، كاين عصائر، تحليات، كاين حتى وصفات خاصة بعيد الأضحى. بالنسبة لسعر الدورة راح تكون ب2,800 لمدة 3 أيام. والمركز راح يوفر لكم استراحة القهوة ووجبة الغداء. اللي حابة تحضر وتتعلم بكل احترافية وتولي خبيرة في الطبخ وفي العرضات، الله الله، أنا خليت لكم أرقام الهاتف خياتي راهم ظاهرين عليكم هنا عندكم في الشاشة. وهكذا يعني اللي تخاف طيب كمية كبيرة للضيوف وكامل راهي رايحة تستفاد من عدة يعني خبرات وديزاستوس من هاد الدورة هذه. راح نزيد نحط لكم في لاباج تاعي تاع انستغرام ونطاقي لاباج ديالهم، ونحط لكم مع المزيد من الصور على هاد يعني الوصفات تاع الطبخ اللي رايحين يديروها. دوكا خياتي هنا نولوا الوصفة ديالنا تاع اللي كانت عبارة على غراتان صيفي في الفرن من أروع ما يكون. طاحوا عليه الدراري حاجة ما بقات. دونك كيما شفتوا في الكسكاس ديالي فورت شويه بطاطا ولوبيا خضراء، درت لهم شويه تاع ملح هكذا باش ما يجوش صامطين. تقدروا هذاك الماء ديروا عليه وريقه تاع الرند، اغصان تاع معدنوس هكذا. هذيك الخضر راهي رايحه طيب لكم بنينه. من بعد كنت خديت صوتوز، حطيت فيها حبه بصل، درت فيها شويه زيت شويه ملح وخليتها تقلى حتى تبالت. زدت عليها شويه تاع اللحم مرحي اللي ممكن تعوضوه بدجاج مرحي ولا دجاج مقطع مكعبات ولا داند تاني. خليت هذاك اللحم مرحي يتقلى حتى خدا لون. زدت له حبه طوماطيش مرحيه. زدت له كيما كتشوفوا معايا هنايا فص كبير تاع الثوم ولا 2 متوسطين في الحجم. عندي عكري حلو، عندي شويه تاع فلفل كحل وشويه تاع القزبر المرحي. هنا في هذه الوصفه ما كثرتش بزاف التوابل، يعني هذا واش درت، وتبقى التوابل اختياريه. كملت هكذا قليتهم مع بعض. وهنا كان راح لي المقطع، كنت زدت مغرفه صغيره طوماطيش تاع الباطا وشويه تاع الماء وخليتهم هكذا يطيبوا. هنا رجعت لهذوك الخضر اللي فورتهم. هنا بيان سور انا درت غير اللوبيا والبطاطا، نتوما تقدروا تزيدوا مثلا زروديه ولا ديروا غير البطاطا وحدها ولا غير اللوبيا، هنا لكم الاختيار. هنايا الخضره تاعنا ما لازمش نخلوها طيب بزاف، يعني غير يدخلها شويه طياب خلاص نطفيو عليها، لانه راهي رايحه تزيد تكمل طيابها هنا في هذه المرحله وفي الفوغ تاني. هنا خديت طنجره واحده اخرى، حطيت فيها شويه زيت الزيتون وحطيت فيها شويه تاع زبده. خليتهم يسخنوا. حطيت عليهم هذيك الخضر اللي كيما قلت لكم ونأكد عليكم لازم تكون طايبه تقريبا نص طيب، ما لازمش تكون طايبه مليح مليح باش ما تعبزناش وتبقى محافظه على الشكل ديالها. ربيت عليهم سنينه تاع الثوم، زدت لهم هكذا شويه تاع معدنوس، وانا رايحين يعني نقليوهم شويه هناك شغل نديروهم صوتي هكذا باش يجونا بنان هاد الخضر. وصراحه جو ما شاء الله. دونك كيما كتشوفوا هنايا استعملنا خضر مفوره، خضر صحيه، ما درناش كامل القليان. والكغاتا هذا جا بزاف بنين وجا ما يقهمش. هنايا يعني درتهم قليتهم واحد 2 دقائق برك في هذيك الثوم والمعدنوس وهذيك الزبده وكامل. ومن بعد مباشره فرغتهم في ان بلاطو اللي يروح للفرن اللي كنت دهنته بشويه زبده. مباشره من الفوق فرغت هذيك لاصوص تاع اللحم. هاكو شتو كيفاش تجي، لازم تكون فيها شويه تاع المريقه، خاصه بالنسبه للناس اللي ما يحبوش ان غراتان يكون بزاف ناشف. نمشيوها كامل هكذا مليح من الفوق. ومن بعد هنايا حنحضروا واحد الخليط. هنا عندي صوص بيشاميل، انا هذيك كي شريتها رفدتها على اساس راهي لا كريم فريش، وكي جيت حنطيب بها لقيتها الصوص بيشاميل. الوغ وليت درتها وصراحه جات بزاف بنينه. دونك هنا لكم الاختيار، تحبوا ديروا صلصه بيشاميل، تحبوا ديروا لا كريم فريش. زدت عليها 2 حبات بيض، نديروا عليهم رشه تاع فلفل كحل، رشه تاع الملح، ونخلطوهم مليح مليح هكذايا مع بعض.
دونك مليح هكذا صلصة بيشاميل تكون جاهزة تاني، يعني تخلينا نربحوا الوقت، خاصة هكذا كي تكون سخانة. ومن بعد نفرغوا هذاك الخليط كامل هكذا من الفوق. هذاك البيض راح يخلي هاد المكونات تتماسك مع بعضها البعض، وفي نفس الوقت يعطينا تحميرة شابة للوجه تاع الكغاتان ديالنا. نمشيوها هكذا كامل مليح، ونزيدو من الفوق كمية تاع الجبن المبشور. كي نقولوا ان غراتان ضروري يكون الجبن. تحبوا تزيدوا قطع تاع الجبن الابيض تاني لكم الاختيار. بالنسبة للفرماج اللي استعملته هو شيدار، شريته بالميزان، يعني كل مرة تسقسيوني. شيدار اللي نشريوه بالميزان يعني ما شاء الله يجي بزاف هايل، ويجي هذاك الجبن المطاطي الهايل اللي يشهي. من الفوق زدت لها رشة تاع اعشاب عطرية، ودخلته للفوق. هنا كيما راكم تشوفوا الطبقة تاع الكغاتان تاعنا راهي رقيقة شوية، يعني كلش راهو طايب تاني كيما شفتوا. دونك حوالي 10 دقائق نشعلوا لها من الاسفل، ومن بعد نشعلوا لها تاني من الفوق باش ياخد تحميره. ما قبل ما نشوفوا الشكل النهائي تاع الكغاتان ديالنا، لي مارميتو كامل اللي طيبت فيهم الكسكسيه هذاك هم لك هنا لا مارك دو لوكس كيما تشوفوا اوت كاليتي 18 سور 10 ستانلس ستيل. شوفوا هاد لا باتري دو كويزين واش فيها زوج طناجر، فيها صوتوز، وفيها هاد الكسكسي قدره والكسكاس ديالها، وكامل بالغطاء تاعهم تاع الزجاج. الله يبارك، يعني نوعيه جيده ما شاء الله. هاد القدره ترفد 6 لتر. دونك نقدروا نستعملوها كسكسي، وكيما نقدروا نستعملوا غير القديره هذيك وحدها اللي راهي ما شاء الله. الاينوكس ديالهم بزاف شباب، عجبوني يعني لي بواني في الغوج اللي داروهم تري تري بال كولور. فورت فيها الخضر كيما شفتوا، يعني لا فابور كامل ما تخرج في لي كوتي، يعني هايله بخاتيك للطعام للرشته ولا اي حاجه نفوروها فيها. عجبتني تاني بزاف هاد لا صوتوز هذه اللي درت فيها هذيك صلصه الطماطم واللحم المرحي، يعني ما شاء الله ما كبيره بزاف ما صغيره، هايله. وكامل مقرفين كيما راكم تشوفوا دولوكس 18 سور 10 ستانلس ستيل. لي بواني تاعهم كيما قلت لكم ما شاء الله تري بال كولور هكذا، يعني كي نشدوهم راهم ما يسخنوش، يعني ما شاء الله بخاتيك بالبزاف. وكل حاجه عندها الغطيوه ديالها، متحوفين رزان ثقال. هذه الطنجره الكبيره تاني بلي دو بواني تاعها. كيما نقول دائما يعني الاينوكس ما يديموداش، الاينوكس سهل في التنظيف ديالو، الاينوكس حاجه تاع الدوام، يعني الله يبارك ما شاء الله. دونك اللي خصوها ديما غميت هكذايا اون سيري هكذا، يعني هاد لا سيري راهي بزاف شابه، ويعني نوعيه جيده خاصه تاع الاينوكس. وكما قلت لكم راهم حاجه رزينه حاجه ثقيله، اون بليس كما تشوفوا راهم كامل مقرفين. هادو خياتي راهم من عند لاباج فيسبوك لافير ميناج. بالنسبة للسعر ديالهم داروا 1,550,000. التوصيل راهو مجاني، واللي حبتهم ما عليك فقط ديري الطلبية ديالك من خلال رقم الهاتف اللي راهو ظاهر في الشاشة. حبيت نقول لكم تاني شوفوا هنايا، يعني بخاتي كي نحبوا نفرغوا حاجة ولا يعني ماهيش رايحة تسيل، راهم بخاتيك عندهم الفم ديالهم بخاتيك. وهاوليك الشكل ديالهم شوفوا فوق لا بلاك، يعني كيفاش يبانوا ما شاء الله. حاجة شابة، حاجه راقيه، حاجه اللي نقولوا تاع الدوام، وحاجه اللي ما ديموداش، واللي تكسبها ان شاء الله بصحتها، وان شاء الله ربي يرزق الجميع. نعاود نولوا دوكا للوصفه ديالنا. الكغاتان هاوليك هنايا بعد ما شعلت له من الفوق، شوفوا كيفاش خدا هذيك التحميره، وشوفوا كيفاش راهي تفخفخ في الفوق، خدا واحد اللون كغاتيني بزاف شباب ما شاء الله. ويشهي تاني، وكما قلت لكم يطيب في وقت قصير، يعني تم راكي رايحه تحضريه. هاوليك الشكل ديالو. دوكا مبقى لي برك نشوفوه مع بعض في طبق التقديم. اي بيان سور هكذا نقدروا نزينوه بشويه تاع المعدنوس باش نكسروا هذاك اللون ويزيد له حتى في البنه. وهاولي كما قلت لكم نشوفوه مع بعض في طبق التقديم، يعني يجي شهي بنين. كما قلت لكم ما فيهش قليان كامل، ويجي خفيف خاصة على وجبة العشاء. يعني الناس اللي يحبوا يرقدوا خفاف هاد الكغاتان راح يوالمهم بالبزاف، خاصة الا كليتوه غير وحده. انا هذا واش درت، كليتوه وحده لا خبز لا والو، وصدقوني حسيت روحي خفيفة خفيفة. هاوليك هنا يجي شهي. ولادي يعجبهم بزاف بزاف، يعني اول مرة ياكلوا كغاتان هكذا ويطيحوا عليه، جا ما شاء الله. بالنسبه للخضر كما قلت لكم تقدروا تزيدوا مثلا زروديه، تقدروا ديروه غير بطاطا عفوا وحدها، ولا تقدروا ديروه غير باللوبيا الخضراء وحدها، ولا ديروه هكذا خليط، يعني يجي ما شاء الله.
نقدموه سخون سورتو كي فيه البطاطا وعلى بالكم لازم تنتكل سخونه باش تجي بنينه. هذا هو يعني الكغاتان ولا الوصفه الصيفيه اللي اقترحتها عليكم. ان شاء الله تجربوها وتشاركوني تطبيقاتكم على صفحتي على الانستغرام @كويزين سميرة دي زاد. بعد العشاء هنايا وليت للكوزينه كما راكم تشوفوا ليفيا راه معمر بالماعن. كنت راح نغسلهم باليد ومن بعد قلت والله غير نقص على روحي التعب، وليت هكذا شللتهم شويه، يعني نحيت لهم برك هكذا الاوساخ هذيك الكبيره، وقلت نديرهم داخل لافيسال. ومنها باش نجاوب الاخوات اللي سقسوني عليها وشنو هي لا مارك ديالك هضري لنا عليها. دونك انا لافيسال ديالي لا مارك سامسونج، يعني الغنيه عن كل التعريف، 10 دو غارونتي، يعني هما والال جي ناجحين بالبزاف. واللي عندها يعني اي ماركه ناجحه تخلينا في التعليقات هكذا باش يستفادوا الاخوات. يعني انا ما نقدرش نهضر لكم على حاجه اللي ما استعملتهاش، مي بالنسبه لي انا سامسونج هذه يعني ملي شيتها يعني الحمد لله ما شاء الله تخرج روعه. كاين اللي يشكيو ويقول لك الماعن ما يخرجوش يبريو وما يخرجوش ناشفين، وهذا لانكم ما كنتش تستعملوا لي برودوي لازمين ديالها. دونك لازم توجور نديروا لها لو سيل ديالها كي يخلص. على كل حال لا ماشين هاي تانديكي باللي لو سيل راه خلاص، ولا هذاك لو ليكيد دو رانساج هذاك تاني ضروري جدا في لا ماشين، لانه هو اللي يمد لا بريونس للماعن ديالنا، وهو اللي يعاوننا باش يخرجوا هذوك الماعن الناشفين. دوكا بالنسبه للايجابيات والسلبيات تاع لافيسال، هي صراحه تعاون يعني ما شاء الله، ولكن ما تغسلش كلش. باغ اكزومبل الماعن اللي يكونوا فيهم لو دوغي، حاجه تاع اللوح، حاجه تاع الالومنيوم تاني ممنوع تدخل داخل لافيسال، راهي رايحه كامل تكحلها لكم. تاني لازم نحتاج هذوك الماعن كامل، يعني نحولهم كامل هذوك الاوساخ باش نحطوهم لداخل. والحاجه الثانيه اللي تشد شويه اليد هي لازم نعرفوا كيفاش نرتبوهم لداخل. هنايا بعد ما حطيتهم كامل شوفوا لازم نتيستيو هذيك الفرفاره اللي تدور لداخل باللي ماهيش تقيس في الماعن هكذا باش ما تكسرناش. هنايا حطيت لها كامل يعني واش يلزم هذوك لي باستي، وكنت زدت لها من هذاك لو ليكيد تاع لو رانساج باسكو كان خلاص لي، وشغلتها درت لها برنامج عفوا ايكونوميك، يعني يطول شويه ولكن تاني يخرج الماعن هكذا. سورتو كي نغسلهم انا في الليل ندير لها هذا البرنامج لانه طويل. الا درت لا ماشين ديالي في النهار ندير البرنامج هذاك تاع ساعه، لانه حتى هو يعني تخرج يعني ما شاء الله. كيما شفتوا درت هذوك لي ماغمي الثاني لداخل، يعني يتغسلوا يخرجوا يبريوا. واش نقول لكم حاجه تاع الانوكس يعني تخرج روعه داخل لا ماشين. الحاجه تاع الزجاج تاني هكذا كيما شفتوا الليفيا ديالي ضربه وحده راهو فرغ، والماشينه هذيك لمت لي كامل هادوك الماعن. بقات لي اخر حاجه كيما قلت لكم السنيوات هكذا اللي ما يدخلوش داخل لا ماشين. درت لها ارغيوه هنا غير بحبل السلك نحيت لها كامل هذاك واش كان لاصق فيها، ومن بعد درت لها رغيوه بسائل تاعي تاع الاواني تاع بروفيت، يعني كما تشوفوا يمد بارق هايل وريحته يعني تبعت بالانتعاش ريحه القارص ما شاء الله. هنا في الاخر بقى لي برك ندير رغيوه الليفي ديالي. دونك هنا نشارك معكم هذا الروتين الليلي تحفيزي، خاصة بالنسبة للأخوات العاملات هكذا باش غدوة من داك تصبحي خدامة تنوضي طيبي هذيك القهوة ديالك تكوني آلاز، تدخلي الكوزينة ديالك مرتاحة، ما كاش هذاك الليفي اللي معمر بالماعن اللي يبعث هذيك الطاقة السلبية، وطيبي القهوة ديالك يعني والمورال تاعك طالع. دونك الروتين الليلي هذا مهم جدا، سواء نحنا الماكثة البيت ولا حتى بالنسبة للنساء العاملات. ينقص علينا الشغل غدوة من داك، خاصة إذا كان عندنا مثلا خرجة ولا حابين نديروا حاجة واحدة أخرى ميناج نقيو كش حاجه، ولا يعني انا حين تهناو من الكوزينه راهي رايحه تكون نقيه، لانه كما تعرفوا الكوزينه تدي بزاف الوقت في التنظيف ديالها. هنايا فحفح تاني كامل ليفي ديالي، درت له جافيل بروفيت تاني يعاونني مدلي بياض هايل انا الليفي ديالي، لانه راهو هكذا كيما شفتوه تاع الرخام. ونشفتو هنايا كامل بشيفون ميكروفيبر، ويا محلى ولهاد المنظر الجميل هكذا، ويا ريتو يدوم، ولكن الله غالب. غير قبل ما نخرجوا من الكوزينه ديجا يبدا يتعمر. ومن بعد تاني تجوزت كامل على لو بلان دو طرافاي ديالي، على هذوك تاع لي زيبيس، لانه يعني اللي يدعي عليهم بالبزاف حتى هو نقيته تاني. يعني نظافه من كما نقول لكم النظافه من الايمان، وما كاش ما احسن من النظافه والتنظيم والترتيب.
هادو من الاشياء كامل اللي يخلونا ايجابيين في حياتنا، يخلونا يعني ما كانش هذيك الطاقه السلبيه هذيك. وان شاء الله ربي يدوم برك علينا الصحه، لانه الانسان كي يكون صحيح يقدر يخدم ويقدر ينظم ويقدر يرتب. بعدها مباشره رحت للحمام تاني، حتى هو درت رغيوه هكذايا للحوض هدايا ما جاور الحوض. يعني دي فوا نجوز عليه غير باللانجات في الليل هكذا. واليوم لقيته شويه مسخ، درت له رغيوه وحطيت بروفيت ديالي هذا صافون ليكيد. كيما راكم تشوفوا يعني هاد الاشياء تاني كيما قلت لكم من بين اللي تخلينا نربحوا الوقت، خاصه بالنسبه للنساء العاملات ولا كانت عندنا خرجه. هنا بعد ما كملت من الصال دو بان ضربت طله على هذيك السليله تاع الحوايج، لقيت فيها شويه حويجات، قلت حتى هما درتهم هكذا في الليل وغدوه من داك الصباح يعني غير ننشرهم برك. هذا ما كان. ولا يعني الانسان اللي يسهر تقدري حتى اذا كان كملت يوم تقدري حتى تنشريهم في الليل، وغدوه الصباح مع السخانه وكامل يعني ما تجي توصل هذيك العشرة ل11 تلقيهم ناشفين، تنحيهم وتطويهم مباشره. هنا استعملت بروفيت تاعي تاني هذا تاع الملابس. اليوم استعملت هذا اللي جايب اللون الازرق فخيشور. يعني راه رخيص في السعر ديالو البروفيت، ان شاء الله تلقاوه وتجربوه وتستمتعوا بالنظافه والريحه ديالو. اقتصادي من ناحيه السعر ديالو، بدون تاع تخواليت يقدر يشد لكم حتى شهر تقريبا، يعني 30 غسله. هذا اذا كنتي تغسلي كل يوم. درتهم كامل يعني درت لهم عفوا البرنامج اللي لازم، وخليت لا ماشين ديالي تتغسل. وقلت هكذا يعني ما بد كلش راه نقي الحوض، راه نقي لو بلان دو طرافاي ديالي راه نقيقي. قلت لا غنزيد تاني هكذا نجوز تجويزه خفيفه على لو بارتير. تاني درت شويه من لافسول ديالي بروفيت فوري فيرت هدايا، يعني ريحته هايله والريحه تاعو تطرد حتى الحشرات، ويعني ينقي ويمد بريق هايل لا دال دو سول. دونك درت شويه داخل البيدون هذاك تاع السياق اعزكم الله، وزدت شويه هكذا في الارض هكذا باش نفحفحو وتجي هذيك الريحه الهايله تاع اللافسول. وكي نسيقو نديرو لافسول ونديرو هاد المعطرات وكامل، هادو ما تاني يزيدوا يعني يخليونا يعني نستمتعوا بهذاك التسياق. دونك زدت جوزت كامل هكذايا على الارضيه، ويعني نحيت كامل اللي دام ولا واش يكون في الارض وكا. ويعني يا محلاها النظافه ويا مزين قالوا كان يبقى هكذا. يعني كي تروحي ترقدي وتحطي راسك على المخده راكي رايحه ترقدي مهنيه مهنيه، باسكو على بالك غدوه من داك كي تصبحي راكي رايحه تلقاي الكوزينه ديالك نقيقيه، وراح طيبي هذيك القهيوه والموغال ديالك طالع. كانت هذه هي لا فيديو تاع نهار اليوم. ما تنساوناش بجمل لا فيديو، نقول لكم نحبكم بزاف، تهلاو في رواحتكم، دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم في امان الله.